هذا هو النوع رقم 16 واكيد الاخير اللي راح نشاركه معكم في حلويات عيد 2026. sablé les fraises بواحد الكريمة تاع الزبدة ما تجيش خلاص تقهم، والشكل تاعو بزاف cute. شوفوا معايا، عندكم 125 غرام مارغرين طرية مع نص كاس sucre glace، حبه بيض، منكه الفراوله مع رشه ملح، وزيدوا la vanille، وزيدوا عليهم ثاني زوج مغارف كبار زيت، وحركوا كلش بال batteur حتى يتجانس الخليط، ومن بعد اجمعوه بالفرينه مع مغرف كبيرة نشا ورشه صغيرة خميره الحلويات، واجمعوا العجين بلا ما تعجنوه. وهاد المقادير يخرجوا لكم شوية 30 ولا 25 حبه. راح نفتحها بين deux papiers cuisson على سمك متوسط، نطبعها ونحطها طيب على 180 درجه. ونجي ندير كريمة الزبده. راح نطلع 125 غرام مارغرين طرية مع زوج مغارف كبار sucre glace وزوج من la chantilly، منكه الفراوله و la vanille، ونزيد عليه مغرف كبيرة من la confiture تاع les fraises تاع ازدهار. هذا المعجون بزاف بنين، وعندهم ثاني تاع المشماش اللي كنت خدمت نفس الكريمة بصح بذوق المشماش. ونخلي ثاني شوية من المعجون باش نعمر به في وسط الصابلي. شوفوا لي هنا كيفاش طاب محمر هايل. راح نخليه يبرد قبل ما نحط الكريمة باش ما تذوبش. نحط عليهم الكريمه، كاين اللي درتهم les fraises وكاين درتهم بالمشماش. تاع معجون المشماش تجي فيه محموضيه بزاف بنينه. وهكا راح نقفل كل حبه مع اختها، نحي الزايد بصبعي ونذوب 200 غرام chocolat blanc، نديرلها شوية ورد شوية زيت باش نقلاصي بها الجاتو تاعي. وبعد ما يبرد زينوه كيما تحبوا. انا حطيت مبروك مع شوية ورد شوش، وبالمناسبة ورد شوش راهو يتكل normal، وحطيته في الكيسات. وهكا كنت كملت، جا بزاف بنين، لازم تجربوه. وهذا ما كان.